ذبحتيه؟ لا ولا حاجة، بس أنا ذبحت هذا. طيب إيش بنسوي بذاك الولد؟ من هو خايف يعني، خلينا نأدبه نسوي له حاجة. طب حتى أنا أفكر بس إني ما أعرف إيش نسوي به مثلا. إيش نذلبه؟ نضربه. إيه نضربه بنلوح فيها، صدقيني. فكرتك حلوة، بس وش نضربه؟ لا مو بلازم نضربه الحين، يعني بالبدايات راح نسوي شيء أقل، بعدين بالنهايات نسوي شيء أكبر يعني. صادقة، أنا أقول خليها الذلبة، يعني نضربه يوم الثلاثاء. ليش يوم الثلاثاء بالضبط يعني؟ يوم الثلاثاء دايما يكون يعني هو يكون منطوي، يعني يروح مكان ويتخبى به، بهذا المكان نروح له مو نضربه. أوه والله إنك فكرة. شفتي؟ خلاص يعني خلاص خلصنا، يعني تقول له مثل شيء وبعدين نطلع تقول له مثل شيء والعسل اللي بنضربه نروح نرميها بالزبالة عشان يعني ما تكون في دليل. صادقة. طب وإذا قال لنا، وإذا راح من الأستاذ لما المس أو راح لأهله وقال إنه ريناد ورند ضربوني. ما أدري. نقول إحنا كيوتين وما نضرب، أصلاً الأستاذة تعرف إني أنا شاطرة ما أضرب، أما أنتي ما أدري عنها. طب أنا ما أضرب قدامها، خلاص. يا ويلي مننا. حقول للبنات ينامون. يلا. لا مستمعين بعد، مستمعين على ايش ان شاء الله؟ لا مستمعين على خير يا ماما. طب يلا يا ام خير تعالي، وانت الثانية الايباد اعطيني. يلا نامي. طيب الله سبحانه على خير، وانت من اهل ماما. يلا ترى بستك نايمة من زمان وانت ما نمتي الى الان. ماما عادي. طب يلا نامي. يلا تبي هذه ولا ثانية؟ لا بهذه اليوم. طب يلا نامي. ايش ذي الاشياء اللي انت حطيتها؟ ماما كنت العب مع بستي. طب شيلي يلا الحين اجي اساعدك. وين حطهن طيب؟ ما ادري نحطهم بمكان. اعطيني نحطهن هنا. يلا نامي. طيب صباح الخير، انت من اهله. انا رحت اتاكد ان ثاني بعد نايمة. اي زين نايمة. اي صح، خلينا نطلع. لا خبيتي هنا ليش؟ ريناد وش ماما؟ انت تعرفيني الى الان ما نمت، وش تبغين؟ تبغين هذه ولا هذه؟ بالبنفسجية. طب يلا نامي، اعطيني نظارتك. طيب خذي، اصبح نظارتك هنا. طيب ولا احطها هنا؟ لا هنا. طيب اجل يلا انا بروح. يلا انام عاد. انا بروح اتاكد من الثانية. حتى انت ما لبستي نظارتك. ماما توني ما نمت. طيب اخذ نظارتك من كثر اغراضك ما ادري وين احطها. خلاص ماما عاد مو كلت وياه. خلاص انا بطفي ذي اللمبة. طيب اي صح، تذكرين ان يوم ريناد تكسر جهازه؟ اي ايش تشتري لي جهاز؟ في جهاز تو نازل بالسوق. بيعجب البنات اشتروا لهم. قصدي كذاك الجهازين؟ اي واشتر جوال لها. اي عاد هذاك الجهازين يقولون انه العاب مرة حلوة وكذا بتعجب رد وريناد. اي طب انا بنام. اي صح، تعالي عدلت تبردين بالليل. نشيل عنك الاغراض. اعطيها. انا بنام. نامي. صادقة شكلي بشتري لهم هذول الاثنين. صح انهم صغار بس انهم، صح ان الجهازين صغار بس انه عادي. يلا خليني انام الحين. يوه ايش اللي في راسي؟ كيف البسه الحين هنا؟ وين راحت ما ادري. خليني احط كريم. يلا بنام. الحين. لا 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 لازم اقوم. يلا ريناد، ريناد يلا. ها ماما، يلا يلا قمت، يلا قومي ترى لازم تعدلين نومك. طيب يلا امشي. يلا yes كده خلاص خلاص يلا خلصنا. يلا خلصنا خلاص، يلا تعالي خلاص يلا يلا انا بروح روح. احس انه غلط حطيت ذا الدقن على قولتهم، ما ادري ايش هذا، ايش يسمونه اللي هنا اللي ما يكون به ذا سواد هذا، احس اني مرة غلط. خلاص يلا خلاص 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 انتي بردانة. خلاص عاد. يلا امشي، لبست قرش. تعالي شوفي الكيكي. يلا شوفي ننزل. يا بنات بنات، هلا ماما، روح اقوم ريناد. تدريمة. طيب قوموها بأدب. طيب طيب. okay okay. يلا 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 يلا. ريوم ريوم روما وريوم روما، ايش قاعد اقول؟ ما ادري، قولي اي شيء. ريما ريوم، ما ادري.